حمل الكلام أو حمله على أسوأ محمل، هذه قاعدة ليست من قواعد أهل السنة والجماعة. أنا أذكر الآن يا شيخنا بالمناسبة نفس هذا الكلام كيف حمله بعض إخواننا الأفاضل على محمل سيئ لعلكم تسددون. كلام مثل هذا الكلام يقول سيد قطب في بعض كتبه: إن عبادة الأصنام التي دعا إبراهيم عليه السلام ربه أن يجنبه هو وبنيه إياها لا تتمثل فقط في تلك الصورة الساذجة التي كان يزاولها العرب في جاهليته، أو التي كانت تزاولها شتى الوثنيات في صور شتى مجسمة في أحجار أو أشجار أو حيوان أو طير أو نجم أو نار أو أرواح أو أشباح. إن هذه الصورة الساذجة كلها لا تستغرق صور الشرك بالله، ولا تستغرق كل صور العبادة للأصنام من دون الله. والوقوف بمدلول الشرك عند هذه الصورة الساذجة، والوقوف بمدلول الشرك عند هذه الصورة الساذجة يمنعنا من رؤية صور الشرك الأخرى التي لا نهاية لها، ويمنعنا من الرؤية الصحيحة لحقيقة ما يعتور أو ما يعتبر البشرية من صور الشرك. ما يعتبر البشرية من صور الشرك والجاهلية الجديدة. ولا بد من التعمق في إدراك طبيعة الشرك وعلاقة الأصنام بها، كما أنه لا بد من التعمق في معنى الأصنام وتمثل صورها المجردة المتجددة مع الجاهليات المستحدثة. نريد تعليق شيخنا ثم نقرأ تعليق أحد الإخوة الأفاضل على هذا الكلام. بشك هذا الكلام يعني كلام سليم بالمية، ويكفي في ذلك قوله تعالى في القرآن الكريم: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. والتفسير الذي جاء في هذه الآية لما نزلت، طبعا هي نزلت في حق النصارى، وكان من العرب الذين تنصروا في الجاهلية مع قلة المتنصرين منهم عدي بن حاتم الطائي، ثم هداه الله عز وجل وأسلم، في قصة مذكورة في مسند الإمام أحمد وغيره. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فلما نزلت هذه الآية أشكلت على عدي بن حاتم الطائي، لأنه فهمها بمعنى الشرك الذي ينكر الرجل أن يكون محصورا الشرك كله في هذا النوع من عبادة الأصنام والوثنيات. فقال له عليه السلام موضحا لهم المعنى العام الأشمل للشرك بالله عز وجل في اتباع غير شريعته، قال له: ألستم كنتم إذا حرموا لكم حلالا حرمتموه، وإذا حللوا لكم حراما حللتموه؟ قال: أما هذا فقد كان. قال: فذاك اتخاذكم إياهم أربابا من دون الله. فالآن هذا النوع من الشرك غير ملاحظ حتى عند الذين يعلنون أن الحاكمية لله عز وجل. وأنا أذكر بمثل هذه المناسبة لما كنت في دمشق وفي مخيم اليرموك بالذات وفي مسجد صلاح الدين بالذات، حينما صعد المنبر خطيب من الشباب الإخوان المسلمين ويلقي خطبة نارية في أن الحاكمية لله عز وجل. سبحان الله. لما صلى وانتهى من الصلاة، شوف الآن كيف لفت نظره إلى خطأ، ونسيت الآن ما هو الخطأ. قلت له: هذا مخالف للسنة. قال: لكن أنا حنفي.
قلت يا أخي الله يهديك، أنت الآن خطبتك كلها في أنه الحاكمية لله عز وجل. فشو معنى الحاكمية؟ فقط أنه إذا أجاك قانون من كافر مخالف للشرع فهذا هو الكفر، وأنه لازم تتمسك بالشرع. أما إذا جاك حكم من مسلم كان مخالفا للشرع هذا تتبعه مع مخالفة للشرع. فوين الحاكمية لله عز وجل؟ هذا المعنى الحقيقة معنى شامل وجامع، وهو أحسن حينما يعني دفع شبهة من قد يقف فقال فقط، أي ليس الشرك فقط هذا، فوسع المعنى، وهذه التوسعة هي الإسلام. ولذلك نحن نقول أنه الوقوف عند محاربة الشركيات في أفراد الشعب وترك الحكام الذين يحكمون بغير ما أنزل الله، وهذا لا يعني أن ندخل في خضم التكفير وإخراجهم عن الملة، يكفي أنهم يحكمون بغير ما أنزل الله. والتفصيل الذي ندين الله به أنه هناك كفر دون كفر، في كفر عملي وفي كفر اعتقادي. هذا التفصيل الحق هو الذي يجعلنا معتدلين، ولا نتسارع إلى تكفير الحكام دون أن نفرق بين حاكم يؤمن بما شرع الله ولكن يتبع هواه في بعض مخالفته لما شرع الله. هذا الجانب من التوحيد يجب أيضا أن يشتغل به الدعاة. لكن الحقيقة أنا أقول كلمة صريحة، أنا أقول أن دعاة التوحيد اليوم في امتحان مرير، وذلك كل قرار يصدر تجد الجواب هذا أمر إيش ولي الأمر. صح يا زين ولا لا؟ هذا ولي الأمر. رجعنا وقعنا فيما نحذر منه. لماذا نحن لا نتوجه إذن إلى الدعوة بعامة وليس فقط فيما يتعلق بالشعوب؟ العبارة هذه تشبه تماما كلمة فقط هناك، فهو قيدها بالوقوف في محارب الشركيات المتعلقة بالشعوب وترك الحكام دون نصح، دون تعذير، دون إنكار، ولو مع عدم الخروج. واضح الجواب؟ لا يستلزم هذا المواجهة؟ لا ما يلزم. نعم لا يستلزم طبعا، هذا هو. علق لا خروج. أيوة. الفاضل بما يلي هاتوا عن هذا الكلام الذي كأني أفهم كلام ابن القيم بأسلوب عصري. كويس. في هذا الكلام أولا تهوين من دعوات الأنبياء. لا هيك كلام ابن القيم التي ركزت على عبادة الأصنام والأوثان. نعم، هل في هذا تهوين؟ مبين. نعم. طيب يعني لا طبعا. طيب. ثانيا فيه صرف الدعاة عن أعظم وأكبر أنواع الكفر والشرك الذي حاربه كل الأنبياء والمرسلون والمصلحون وأدركوا أنه أكبر خطر على الإنسانية. هل في هذا الكلام صرف؟ صرف ما في، لا يوجد. ثالثا فيه خلط بين قضايا الشرك الأكبر والأصغر وبين قضايا المعاصي صغيرها وكبيرها. وين هذا؟ والله ما فهمته. أنا أقول لك أين. بفهم ولا بدون فهم؟ إن شاء الله بفهم. بعض الناس يرون أن مسألة الحاكمية والحاكم بصورة عامة هي شرك أصغر، وأما شرك القبور فهو بصورة مطلقة شرك أكبر، ولا يفصلون بين الشرك العملي والشرك الاعتقادي إلا عند الحاكم، ولا يدرجون هذا على الناس الذين يقعون في الشرك كما يسمى في شرك القبور، فيرون هذا ليس في تفصيل. أي شرك يأتي به الرجل في شرك القبور هو خارج من ملة دون تفصيل، دون جهل، دون إقامة حجة إلى غير ذلك، وأما ذاك ففيه تفصيل.
ولعل إن أصبت والتسديد لكم فهكذا. فيه خلط مع أنه ذكر كلاما يعني بديعا. ثم النقطة الثانية يقولون أنه وصف الشرك هذا ساذج. لا شك أنه ساذج، فلا أدري هم فهموا ما معنى ساذج أم لا. يقول هؤلاء الذين يعبدون الأصنام شرك ساذج، ولكن أولئك الذين يعبدون وما يعبدون ويطيعون ويفعلون مثل الحديث الجميل الذي ذكرته فهذا كذلك داخل في الشرك. ثم بالضرورة كيف هل يحسن أن نقول عن الشرك الذي أنه بدائي شرك الأوثان بدائي؟ يا أخي بارك الله فيك، كلمة شرك بدائي نزل في القرآن شيء ولا ما تخافش ولا في السنة. طيب من الذي تكلم؟ زيد من الناس. طيب نحن نستوضح منه، هل يقصد من كلمة بدائي بمعنى أنه لا يخرج عن الملة بعد إقامة الحجة؟ فإن كان يقصد هذا ننكر ذلك عليه إذا كان يريد تهوين من هذا الشرك. إذا نحن نستوضح منه ماذا تريد بكلمة بدائي. بدائي أنا اللي بفهمه يعني أنه العرب عايشين وثنيين، ما في عندهم يعني كتاب كاليهود والنصارى بيرشدهم بيدلهم بأيديهم، ولو في بعض النواحي التي بقيت محفوظة عند أهل الكتاب وغير محرفة، فهم وثنيون عايشين هكذا على الجاهلية. هذا الذي يعنيه أنه شرك بدائي. ما أفهم أنه يعني أنه شرك لا ينبغي أن يهتم به، وأظن أنك أنت وأمثالك يريدون أن يفهموا هكذا، ولذلك لا تقفوا عند هذه الكلمات. ليه؟ لأنها أولا ما صدرت من معصوم، وثانيا حاولوا أن تفهموا ماذا يعني بهذه الكلمة. كما يروى عن بعض السلف التمس لأخيك عذرا، هذا إذا كانت عبارة فيها إيحاء لما يخالف الشرع. أما والله العبارة ما هي واضحة، طيب نحملها على أحسن الاحتمالين. نعم. قبل صلاة المغرب يجدر بنا لعل هذا إن شاء الله فيه يعني هداية للجميع. يقول سيد قطب: إن الاعتقاد بالألوهية الواحدة قاعدة لمنهج حياة متكامل، وليس مجرد عقيدة مستكنة في الضمائر، وحدود العقيدة أبعد كثيرا من مجرد الاعتقاد الساكن. اعتقاد إيش؟ الساكن. ساكن إيه؟ نعم. كأن لفت إلى المرجئة دون أن يدري الذين لا يجاوزون الإيمان حدود القلب. نعم. إن حدود الاعتقاد تتسع وتترامى حتى تتناول كل جوانب من جوانب الحياة، وقضية الحاكمية كذلك فروعها أو كلمة خطأ في الإسلام هي قضية عقيدة، والحاكمية قضية عقيدة، كما أن قضية الأخلاق بمجملها هي قضية عقيدة، هي قضية عقيدة. فمن العقيدة ينبثق منهج الحياة الذي يشمل الأخلاق والقيم، كما يشمل الأوضاع والشرائع سواء بسواء. صحيح. هذا الكلام صحيح؟ أي نعم. يقول أخونا يعلق على هذا الكلام: هذا كلام حق وخلق. أما العقيدة قاعدة لمنهج حياة متكامل فمسلم. الحمد لله. طيب. وهذا أكرره على كلامه كله. طيب. وأما أن حدود العقيدة تتسع وتترامى حتى تتناول كل جوانب من جوانب الحياة، فهذا لم يدل عليه كتاب ولا سنة ولا قاله علماء الإسلام. هذا رجل سطحي. هذا الكلام غير صحيح. نعم. نقدر نفهم من هذا؟ ما أحبه. ما بتحبه. نعم. فهذا من شذوذات سيد قطب ليوسع به دائرة التكفير. ألا ترون أن هذا إلزام ما لا يلزم؟ نعم ولا شك. طيب. لمن يخالف منهجه، ما هو يكفر الآخرين، مجرد أي واحد يخالف منهجه
يريد سيد بهذا يكفر. ما عرفنا ذلك عنه. أنا أعتقد الرجل ليس عالما لا شك. نعم. إيه نعم، لكن له كلمات الحقيقة خاصة في السجن كأنها يعني من إلهام. نعم. وهو مع ذلك يحيد عن ذكر شرك القبور.